هو أوقاتكم بكل خير. نشرة الأخبار من الفضائية الأريترية، معكم فيها شهاب برأية، والمستهل بأهم وأبرز العناوين. وزارة الصحة تعمل وفق الخطة الخمسية الاستراتيجية. ورشة عمل للمرأة في إقليم شمال البحر الأحمر. نتائج جيدة لتأهيل شباب في أغداد. قتلى في انفجار قنبلة شرق أفغانستان. الهند تندد بإطلاق باكستان سلاح مشابه به للتخطيط باعتداءات بومباي. وإعصار يضرب أندونيسيا ويلحق آثار كبيرة. مرحبا بكم. تقوم وزارة الصحة بجهود جبارة لتقديم الخدمات الطبية المتطورة للمواطنين في كافة أرجاء البلاد. للمزيد حول هذا مع التقرير التالي والزميل نصر الدين عبد الرحمن. صرح كل من المدير العام في قسم الخدمات الصحية سيد برهان قبرة تنسائي والمدير العام المؤقت في قسم الصحة العام الدكتور عند برهان تسفاسيهن ومستشار الوزير الدكتور مسماي قبر هوت في اللقاء الذي أجرته معهم الفضائية الإريترية بأن وزارة الصحة تعمل وفق الخطة الاستراتيجية الخمسية التي وضعتها لتطوير كفاءة الخدمات الصحية في كافة المناحي. وقال السيد برهان قبر تنسائي في حديثه إن الخدمات الصحية كانت محصورة في المدن فقط مع فجر الاستقلال، ولتوسيعها وتطويرها وضعت وزارة الصحة خطة استراتيجية واضحة بالتركيز على الرعاية الصحية الأساسية، وبذلت جهودا جبارة في بناء مؤسسات صحية جديدة وصيانة المراكز الصحية القديمة، بالإضافة إلى توفير المهنيين الصحيين والأجهزة الطبية والأدوية. وبفضل ذلك تحققت خلال سنوات الاستقلال 26 الماضية إنجازات كبيرة بإيصال ونشر الخدمات الصحية في كافة أرجاء البلاد. وأشار السيد برهاني إلى إعداد خطة واضحة بالتركيز على التغطية الصحية الشاملة والتي يعمل بها بفعالية منذ العام 2017 وحتى العام 2022 لتزويد المؤسسات الصحية بالقدرات البشرية والأجهزة الطبية وتوسيع الخدمات التي تقدمها من حيث النوعية والمحتوى، وضمان توفير الميزانية من أجل حصول المواطنين على الخدمات الصحية عن قرب وبطريقة سلسة. من جانبه أوضح المدير العام لقسم الصحة العامة الدكتور عند برهان تسفاسيون التطور الملموس الذي تحقق في القدرات البشرية بفضل الفرص التعليمية التي تتيحها الوزارة في التأهيل بالكليات الوطنية والمنح الدراسية، وكذلك تبادل التجارب فيما بين الخبراء الأجانب والأطباء الإريتريين، مشيرا إلى استعداد الوزارة لتقديم خدمات نوعية بإدخال أجهزة طبية حديثة تتماشى مع القدرات البشرية، بالإضافة إلى تعزيز كفاءة مصنع أزل للأدوية ومؤسسة فريد هالوس للنظارات الطبية باعتبارها من أهم البرامج المستقبلية. وأوضح بأن العمل جار لتنظيم دورات تأهيلية في الداخل بالتعاون مع الخبراء الأجانب لتخفيض المنصرفات الكبيرة التي يسببها العلاج خارج البلاد. وفيما يتعلق بالبنى التحتية أوضح انتهاء الاستعدادات لبناء مركز لعلاج السرطان في مستشفى أوروت المرجعي، مشيرا إلى تجهيز البنى التحتية والمعدات لتوسيع خدمات علاج الوجه والفك والفم والأسنان وكذلك خدمات الولادة. بدوره قال مستشار الوزير الدكتور مسماي قبر هوت بأن أعداد المستشفيات قد زادت بفضل الأنشطة الجارية من 16 إلى 29 والعيادات من 5 إلى 59 والمراكز الصحية من 72 إلى 300 وارتقاء خدمات التطعيم من 10% إلى 98% وارتفاع نسبة الولادة في المراكز الصحية من 6 إلى 60% وانخفاض نسبة وفيات الأطفال تحت ال5 سنوات ب70% والرضع ب45% وكذلك وفيات الأمهات في فترة الحمل والولادة ب70%. وأوضح الدكتور مسماي بأن أمراض ضغط الدم والسكري والسرطان والأمراض القلبية ومشاكل نظام الدورة الدموية والجهاز التنفسي والأمراض المزمنة من أهم الأمراض التي تتضاعف صعوبتها من حين لآخر، مشيرا في الوقت ذاته إلى العمل الجاري لتطوير الأجهزة الطبية والقدرات البشرية وتوفير الأدوية وغيرها، داعيا المواطنين لتعزيز الوعي ومكافحة تلك الأمراض بالحد من تناول الأغذية غير المتوازنة والكف عن تعاطي الكحول والتبغ وغيرها من المكيفات وممارسة التمارين الرياضية. عقد فرع الاتحاد الوطني للمرأة في إقليم شمال البحر الأحمر ورشة عمل لتقييم إنجازات وتحديات الفرع
في المجالات كافة ووضع خطة العمل المستقبلية. وهدفت الورشة التي نظمت في 21 من نوفمبر في مدينة مصوع تحت شعار تطور المرأة الأريترية في الربع القرن الماضي، هدفت إلى التعرف الجيد على أوجه القصور والمجالات التي يتوجب الاهتمام بها مستقبلا. وأوضحت الورشة المشاركة الجيدة للمرأة في التعليم الابتدائي والمتوسط بفضل التشجيع الذي تحصل عليه ومشاركتها النموذجية لمحو الأمية وتحسين حياتها المعيشية بفضل نجاح البرامج التوعوية المتعلقة بمحاربة العادات الضارة وانخفاض الوفيات أثناء الولادة وحصول عدد كبير من النساء على الأراضي وتنمية البساتين وتربية الحيوانات بالاستفادة من الدعم الحكومي. كما تمت الإشارة إلى نتائج مرضية من الفرص المتاحة للمرأة المعاقة ومساهمة القروض في تحسين حياة المرأة والنتائج الفعالة لبرامج تأهيل المرأة العاملة في الأنشطة المرتبطة بالبحر. وأشاد المدير التنفيذي لإدارة إقليم شمال البحر الأحمر السيد كبروم عند ميكيل بجهود مبذولة للارتقاء بقدرات المرأة، داعيا المشاركات في الورشة لتوثيق أعمال الورشة وتنفيذ توصياتها. وأوضحت رئيسة الاتحاد الوطني للمرأة السيدة تخا تسفا ميكيل عن تحقيق تقدم كبير في ضمان حقوق المرأة، داعية للاستفادة المثلى من فرص التعليم والعمل، كما ناشدت بضرورة مكافحة زواج القاصرات والعادات الأخرى الضارة بالمرأة. هذا وقد نظمت ورش عمل مماثلة في أقاليم عنسبة والقاش بركة والجنوبي. أوضح شباب غردات بأن مركز التدريب المهني الموجود في المدينة يساهم بدور كبير في بناء قدراتهم. وأشار الشباب إلى أن التدريب المهني الذي يتلقونه مع التلقي مصروفا شهري قدره 600 نقفة يساهم في تأهيلهم وضمان مستقبلهم. ويقوم مركز التدريب المهني الذي بدأ خدماته في شهر يونيو من العام 2017 بتدريب 193 شابا في مجالات الكهرباء والإلكترونيات والكمبيوتر والزراعة المروية والغزل والفخاريات. وقال مسؤول المركز الأستاذ عثمان عبدو إن التدريب يقدم للشباب الذين قاطعوا الدراسة الأكاديمية ويقومون برعاية الأسر، داعيا وزارة التعليم للاهتمام بحل مشكلة البنى التحتية التي يعاني منها المركز. وقد أشاد المعلمون باهتمام المتدربين معربين عن ثقتهم في تطوير قدراتهم من خلال الدراسة التي يتلقونها ومن ثم العمل لتحسين حياتهم المعيشية. ومن جهتهم فقد أكد المتدربون استعدادهم التام لتحسين حياتهم والتأثير الإيجابي على محيطهم. دعا سكان ضاحية الشبق في مديرية حقات لحل النواقص والقصور المؤثرة سلبا في العملية التعليمية. وفي تصريح أدلوا به لوكالة الأنباء الأريترية إيرنا، ذكروا بأن إنشاء المدرسة الابتدائية والمتوسطة في منطقتهم أدى إلى سهولة التحصيل التعليمي لأبنائهم في العمر المحدد، داعين الجهات المعنية لإعطاء اهتمام أكبر لحل النواقص والقصور التي توجد في المدرسة، بالإضافة إلى عدم وجود مدرسة ثانوية مما تسبب في إحداث مشاكل للطلاب مستقبلا. وذكروا بأن الطلاب يضطرون للذهاب إلى حقات وكرن لتلقي التعليم الثانوي بعد إكمال المرحلة المتوسطة، وهذا يسبب مشاكل اجتماعية واقتصادية، ولحل ذلك يتطلب بناء مدرسة ثانوية تخدم كافة المناطق. وأوضح مدير مدرسة كنمود الابتدائية والمتوسطة الأستاذ سهل هبتازين مشاركة الطلاب الفعالة في مائدة التعليم خاصة الطالبات، داعيا لإعطاء الاهتمام الأكبر لمسألة المدرسة الثانوية من أجل رفع ثقة الطلاب وجعلهم منافسين أقوياء. وتقدم مدرسة كنمود الابتدائية والمتوسطة التي شيرت في العام 2002 خدماتها لمناطق قلميدات وشبق ودنبعد صقاي وعد عمر وكرمد وصحافة وفغابروت وقروات وعد أري وعد حامد وفلحيتو. نظم في مديرية طرونا لقاء لبحث سبل تعزيز برنامج تعليم الكبار. وذكر مسؤول التعليم في المديرية السيد سليمان محمود بعد أن قدم توضيحا مفصلا حول أهمية التعليم الكبار، ذكر كافة الجهات للعمل المنسق لإنجاح البرنامج، مناشدا لإعطاء اهتمام أكبر تحسبا من الانتكاسة. من جانبه أوضح المشرف على تعليم الكبار الأستاذ الزازي مباي بأن برنامج تعليم الكبار الذي يعمل به منذ فترة النضال والتحرري بشكل واسع ظل يحقق نتائج جيدة بفضل الوعي المرسخ لدى المجتمع، داعيا مدراء الضواحي لمضاعفة جهودهم لمشاركة الجنسين بالتساوي في هذا البرنامج. هذا ويقدم برنامج تعليم الكبار في مديرية طرونا بلغتي الساهو والترينيا، وقد درس هذا العام في 26 مركز تدريس من الصف الأول وحتى الصف الثالث
563 شخصا. مشاهدونا فاصل ثم الأخبار على الصعيد العالمي. على الصعيد العالمي، أعلن مسؤولون في أفغانستان أمس الخميس مقتل 10 أشخاص وإصابة 15 آخرين بجروح، وذلك جراء انفجار قنبلة بمدينة جلال آباد عاصمة إقليم نانجارهار الواقع شرق البلاد. وذكرت شبكة يورو نيوز الأوروبية أنه لم تعلن أي جهة مسؤوليتها عن هذا الانفجار حتى الآن. وفي جارة باكستان، أعلنت الشرطة عن مقتل مسؤول بالشرطة وحارسه وإصابة 6 آخرين جراء انفجار استهدف سيارته بإقليم خيبر يختنخوا بشمال غرب البلاد. يذكر أن السلطات الباكستانية كانت قد شنت عددا كبيرا من العمليات الأمنية ضد المسلحين في مدينة بيشاور في الآونة الأخيرة. أعربت الهند عن غضبها جراء قيام باكستان بإطلاق سراح قائد مسلح متهم بالتخطيط لاعتداءات بومباي الدامية عام 2008 التي دفعت الدولتين المسلحتين نوويا إلى حافة الحرب. وأمرت محكمة باكستانية بإطلاق سراح رجل الدين المتشدد حافظ سعيد الذي رصدت الولايات المتحدة في الماضي مكافأة قدرها 10 ملايين دولار لإلغاء كل معلومة تؤدي إلى توقيفه أو إدانته، وذلك لعدم عثور إسلام أباد على أدلة تدعم الاتهامات الموجهة إليه بالإرهاب. واعتبرت كل من واشنطن والأمم المتحدة سعيد إرهابيا دوليا إثر دوره في الاعتداءات التي أسفرت عن مقتل نحو 166 شخصا بينهم مواطنون غربيون. وهذه هي المرة الثالثة التي تطلق المحاكم فيها سراح رجل الدين بعدما اعتقلته السلطات مرتين لفترات وجيزة. ودعا سعيد العقود بشكل علني إلى إنهاء حكم الهند في منطقة كشمير المتنازع عليها، فيما اتهمته نيودلهي بإرسال مسلحين إلى المنطقة. قال المسؤول المحلي في إندونيسيا إن إعصارا ضرب منطقة مكتظة بالسكان في إقليم جاوا الشرقية، مما أسفر عن إصابة 35 شخصا وألحق أضرارا بأكثر من 600 منزل. وقال دويرغو برايتو من إدارة مواجهة الكوارث إن الإعصار الذي تبلغ سرعة رياحه 70 كيلومترا في الساعة تسبب في حالة من الدمار في منطقة سيدوارغوا. وقال برايتو إن السلطات نقلت حوالي 100 شخص إلى مدرسة، بينما قدر آخرون للإقامة مع أسرهم. وفي فبراير أصيب 166 منزلا بأضرار عندما ضرب إعصار عدة قرى في نفس المنطقة. خضع شاب مكسيكي يوصف بأنه أصغر رجل في العالم لعملية جراحية بهدف إنقاذ وزنه الذي يزيد عن نصف طن. وكان وزن خوان بيدرو فرانكو البالغ 33 عاما يبلغ 595 كيلوغراما أوائل العام الجاري، لكنه خضع لنظام غذائي قبل 3 أشهر أفقده 175 كيلوغراما بهدف تمكينه من إجراء الجراحة. وأجرت الجراحة لفرانكو في عيادة خاصة بمدينة غوالداراهار وسط البلاد. كفاحا ضد السمنة طوال حياته، لكن المشكلة تفاقمت عندما تعرض لإصابة وهو في سن 17، وقد اضطر لملازمة الفراش خلال السنوات ال7 الماضية بسبب حجمه الضخم. ووفقا لمنظمة الصحة العالمية، فإن المكسيك تعد من أكثر دول العالم معاناة من السمنة، حيث يعاني نحو 35% من المراهقين في المكسيك من السمنة أو الوزن الزايد. نهاية النشرة، شكرا لكم على حسن المتابعة.